السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نقوموا بتصحيح ديال الامتحان الوطني الدوره العاديه 2019. غادي نقوموا بتصحيح ديال المساله. اذا نبداو على بركه الله. Problème soit f une fonction définie sur l'intervalle 0 plus infini par l'expression f de x égale x plus 1 demi moins ln de x plus 1 demi ln de x au carré. اذا كما كتعرفوا هذا السيستم اللي غادي نبيه امتحانات من تقريبا هذه مده طويله، وهما عام تيديروا الالان في الدوره العاديه والاكسبو في الدوره الاستدراكيه، وعام العكس. يعني هذا العام ان شاء الله على ما اعتقد ونسبه كبيره انها غتكون الان في الدوره العاديه ان شاء الله. اذا نبداو على بركه الله. لا بروميير كيسيون كالكولي ليميت x tend vers 0 x supérieur à 0. إذا تبعو معايا مزيان في هاد ليتود دي فونكسيون باش نشوفو كيفاش كنديرو نتعاملو مع هاد البروبليم. ودي كيسيون صراحة ساهلين، يسوفي نخدم امتحانات واحد نماذج ديال الامتحانات باش ندرب مزيان على امتحانات. دونك نبداو إذا على بركة الله. لا بارتي الأولى partie 1. Alors dans cette partie, la première question, calculer limite 0 plus. Puis interpréter le résultat géométriquement. إذا calcul ديال les limites. أول حاجة on a نكتبو la fonction limite ديال fonction limite كيف ما عطاونا هما limite x tend vers 0 x supérieur à 0, ça veut dire limite 0 plus ديال f de x égale, donc je remplace f de x par son expression, égale limite x tend vers 0 plus ديال la fonction اللي هي x plus 1 demi moins ln de x plus 1 demi ln de x tout au carré. غالبا فاش تيقولوا لنا في امتحان كالكولي كتكون ليميت تقدر تخرج غير بالتعويض. اذا حنا نجربوا نشوفوا واش تخرج غير بالتعويض. هنا يلزم نكونوا عارفين القواعد ديال ليميت. اول حاجه في ليميت خصنا نعوضوا السؤال كيف ما كتشوفوا. السؤال سهل جدا. اول حاجه نعوضوا هنا باكس بزيرو زيرو، هذه يعطينا ان دومي. هذه الان دو اكس في زيرو بلس هي موان انفيني، الان زيرو بلس هي موان انفيني، مع هاد الموان هادي غتولي بلس انفيني. مزيان، هادي بلس انفيني وهادشي كلشي ان دومي، دونك هادي بلس انفيني مع هادي يعني بلس انفيني، زدتها ان دومي كتبقى بلس انفيني. هنا الان زيرو بلس هي موان انفيني، ولكن حيت غترفعها اس اثنان غتولي بلس انفيني، ضربتيها في ان دومي هي بلس انفيني. إذا هاد لابارتي هادي بلس انفيني، زدتي عليها هادي بلس انفيني، وهادي ان دومي وهادي صفر. إذا صفر زائد ان دومي هي ان دومي، زدتيها بلس انفيني هي بلس انفيني، زدتيها بلس انفيني تبقى بلس انفيني. غير كتكتبو ديريكتومون لو ريزولتا، كتبو بلس انفيني ونكتبو لا جوستيفيكاسيون كار. إذا هنا يكفي نديرو التعليل ديال ليميت. كار ليميت زيرو بلس ديال إكس بلس ان دومي نديرها بوحديتها هي ان دومي، ليميت ديال ln دو إكس 0 plus هي moins l'infini implique limite ديال ln de x de tout au carré غتولي plus infini. très bien. إذا هذا limite تساوي plus infini غير بتعوض. دابا l'interprétation géométrique. Interprétation géométrique. Alors قالوا لنا interpréter le résultat géométriquement. Interprétation géométrique. شنو غادي نقول؟ ملي كتكون ليميت في عدد تتساوي لانفيني، هذه معروف. لانتربريتاسيون في ليميت هما لي برونش انفيني. لانتربريتاسيون دائما في ليميت كيكونوا هما لي برونش انفيني، وفي ديريفابيليتي كيكونوا لي طونجونت. شنو غادي نقولوا هنا؟ اون ا ليميت lorsque x tend vers 0 plus f de x est égal plus infini, alors cf admet. ونشوفوا شنو نسميوها هنا، واش لا كورب سموها سي اف ولا غير سي؟ سموها سي admet une asymptote. هاد l'asymptote كيفاش كتكون؟ une asymptote verticale d'équation. كنكتبو l'équation ديالها ولا نكتبو l'axe désordonné، حيت l'équation verticale اللي كدوز من x égale 0 هي l'axe désordonné، ولا بين قوسين نكتبو l'axe désordonné. Très bien. On passe maintenant à la deuxième question.
Deuxième question A. On se demande de vérifier f de x égale cette expression هذه. لأن f de x شوفوا f de x كيفاش كتساوي. طلبوا منا نبينوا بأن f de x هاد لا فونكسيون هادي كتكتب على هاد الشكل. شنو غادي نديرو هنا؟ هنا السؤال صراحة سهل جدا. يا إما نطلقو من هنا ولا نطلقو من هنا. المهم نطلقو من التعبير اللي بغينا حنا. فينالمون خصنا نوصلو بأن f de x تتساوي هاد x plus 1 demi فاكتور داكشي. إلا لاحظنا إلا انطلقنا من الفوق ما عطاونا والو، عطاونا غير الفاكتوريزاسيون، دونك الأمور ساهلة. ممكن ننطلق من الفوق ولا من تحت اللي بغيت. ألوغ أنا ننطلق مثلا من الفوق، اف دو إكس إيكال ولا هنا باش يكون الجواب ديالي مزيان، واخا نكتب كيكا سوا في الآخر ماشي مشكل. اف دو إكس إيكال إكس بلس 1 دومي، هادشي اللي عطاوني هما هنا، موان ln دو إكس بلس 1 دومي ln au carré de x. هادشي اللي عطاونا في التمرين، ln دو au carré de x، ولا ندير ln دو x لو au carré. هادي خصنا نرجعها لهاد الشكل. إلا دونك يسوفي هنا نلاحظ واحد الملاحظة، هاد x بلس 1 دومي نخليها كيف ما خلاوها هما. هنا هاد ln دو x غادي نعمل بها. إلا عملت بال ln دو x، إلا عملتي بال ln دو x غادي يبقى لك هنا موان 1، وفي الطرف الثاني غيبقى لك 1 دومي ln دو x. ممكن نقلبوها نكتبو بلس 1 دومي هنا بلس، نسبقو هذا هو الأول، وممكن نقلبو كاع هنا نبداو 1 دومي ln دو إكس موان 1 عاد نضربوها من بعد في ln دو إكس. هنا نساليو من الأحسن نبقاو نديرو كونتيفيكاتور في الآخر، كالك سوا إكس أبارتيان ديك 0 بلس انفيني، ديك الانترفال اللي عطاونا كالك سوا إكس أبارتيان 0 بلس انفيني، أولا نديرو في الأول سوا إكس أبارتيان 0 بلس انفيني. في الآخر ملي نسالو نكتبو دو لو ريزولتا. احنا جاوبنا على السؤال. maintenant la deuxième question. هاد السؤال هذا عطاوه لينا صراحة غير باش يساعدونا في la deuxième question. la deuxième question طلبوا منا نحسبوا la limite. إذا limite plus infini، donc la deuxième question B déduire la limite. on a يعني la limite غنحسبوها بهاد ليكسبرسيون الثانية. ملي كيقول لك déduire la limite يعني la limite غنحسبوها بالإكسبرسيون الثانية. الأولى غيكون فيها شي مشكل، غيكون فيها شي forme indéterminée. on a limite plus infinie f de x égale limite ديال هادي plus infini. نخدمو بهاد الفونكسيون الثانية x plus 1 demi plus هنا 1 sur 2 ln de x moins 1 ln de x. نخدمو بالإكسبرسيون الثانية اللي عطاونا. هنا غير نعوضو ln de x plus infini plus infini، هادي plus infini 1 demi plus infini بقى moins 1 plus infini حتى هادي plus infini، هادا plus infini plus infini plus infini زدتي هادشي هذا plus infini هي plus infini. دونك ليميت بلس انفيني ساهلة، هنا جات غير تهوت، دونك هي بلس انفيني. ونكتبو لا جوستيفيكاسيون كار ليميت بلس انفيني اكس او بلس 1 دومي ايكال بلس انفيني، اي ليميت اكس تنفير بلس انفيني ln دو اكس ايكال بلس انفيني امبليك هادي حتى هي غتكون بلس انفيني. هذه هي لا جوستيفيكاسيون اللي نديرو. تري بيان، اذا غنكونو جاوبنا على هذا السؤال هذا ديال لا ليميت. لا كيسيون سي قال لك montrer que donc montrons que quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus infini, ln de x sur x, هنا le tout au carré, est égal 4 ln racine de x sur racine de x le tout au carré. الوغ هاد ليميت هادي هاد شنو فاريابل ضروري خاصها تكون شفتيه هنا. الفكره هنا سهله. اذا هنا يكفي نطلقو من الطرف الثاني او الطرف الاول اللي بغينا صراحه، نطلقو من الطرف الثاني نديرو سوا x appartient ديك الانترفال نبداو خدامين سوا x appartient l'intervalle 0 plus infini. on a alors on a نبداو خدامين هنا on a نبداو من الطرف هذا on a 4 ln racine de x sur racine de x le tout au carré est égal 4. هنا racine de x غتولي نفرق الأس غيولي racine de x au carré، والفوق غتولي ln. هنا باش نحيد هاد الغاسين خصنا نرجعها على شكل بويسونس ونحيدو، دونك هي بلس هي لا بويسونس 1 دومي وهنا لو تو او كاري ونكمل، حيت لا غاسين معروفة هي أس 1 على 2.
إذا غطينا هنا 4 وهنا إكس أو كاري هي إكس، بقى لنا إكس، والفوق غادي يبقى لنا أن دومي غتهبط ln دو إكس، ولكن مننساش هنا لو تو أو كاري. دونك شنو غطينا؟ عطينا 4 هنا غادي تعطينا 1 sur 4 و ln أو كاري دو إكس sur إكس. إذا شنو عطينا؟ 4 غتمشي مع 4 تبقى ln دو إكس لو تو أو كاري sur إكس. غنكونو وصلنا لداكشي اللي بغينا، انطلقنا من هنا وصلنا لهنا، انطلقنا من هنا بقينا غاديين وصلنا للريزولطا اللي بغينا. دو لو ريزولطا، زعما راه حنا لقينا داك النتيجة اللي كنقلبو عليها. دو لو ريزولطا. Alors la question c'est, puis on déduire que limite هادي تتساوي. هنا يسوفي ديرو واحد شونجمون د فاريابل. هاد لو كا هذا كنصادفوه في القسم بزاف، كنصادفو هاد المثال هذا. إلا بغينا نستنتجو ليميت هادي تتساوي، ليميت ديال هاد الفونكسيون تتساوي زيرو، شنو غادي نديرو هنا؟ il se fait donc de faire واحد لو شونجمون دو فاريابل. شنو غادي نكتبو؟ on a limite plus infini de la fonction ln de x de tout au carré sur x égale, normalement, égale plus infini, نخدمو بهاد l'expression هادي égale 4 facteur ln racine de x sur racine de x le tout au carré. و هاد l'expression هادي on pose، هنا شنو نكتبو؟ on pose هاد غنديرو هنا واحد الشونجمون فاريابل. هاد racine de x غنوضعوها هي t. on pose t égale racine de x. alors il a posé la t هي racine de x. alors quand il a qu'un x tend vers plus infini ou la plus infini 1 t غادي تساوي quand tend vers plus infini. il a qu'un x tend vers plus infini كنكتبو بحال هكا، كنكتبو lorsque ولا quand x tend vers plus infini كنكتبو تحت منها t حتى هو tend vers plus infini. كيفاش درنا عرفنا هادي؟ رجعنا غير هنا، عوض x plus infini، racine ديال plus infini شحال؟ غنلقاوها هي plus infini، يعني حتى t tend vers plus infini. دونك حنا وصلنا حتى لهنا. من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نكتبو a limite plus infini ln de x sur x هادي le tout au carré ça va être égal limite plus infini 4 ln racine de x ici le tout au carré sur racine de x est égal limite plus infini هادي هي 4 هادي ln le tout au carré pardon هادي هي ln de t حيت درنا واحد لو شونجمون دو فاريابل sur t le tout au carré est égal à 0. علاش est égal à 0؟ حيت عندنا واحد لا ليميت دو ريفيرونس اللي عندنا في الكور car limite t tend vers plus infini هادي عندك الحق ديرها ديريكت دابخي الكور هادي كتساوي 0. très bien. إذا هادي 0 وهادي 0 أو كاري هي 0 في واقع هي 0. دونك هاد لا ليميت تساوي 0 هادشي اللي عطينا. إذا maintenant on a déduit que هاد لا ليميت تساوي 0. حنا كتبناها هنا وشوفوا الريداكسيون مزيان كيفاش كنديرو ريديجيو أسئلة بحال هادو. La question اللي من بعد montrer que c'est admis au voisinage de plus infini une branche parabolique de direction asymptotique la droite delta d'équation y égale x. هنا كيف ما تلاحظوا الجواب هو سهل. الجواب هنا حتى هو سهل. باش كنبغيو نبينو برانش بارابوليك خصنا نقولو واحد المسألة، خصنا نقسمو f de x على x، خصنا باردون نديرو دونك هنا دي هادي لا كيسيون دي باش نديرو هنا برانش بارابوليك دو ديريكسيون اسامبتوتيك لا دروات هاديك، يعني برانش بارابوليك فواحد لا ديريكسيون فيغ واحد لا دروات y égale à x. إلا باقيين عاقلين في ليتود دي برونش انفيني. إذا شنو غادي نقولو؟ غنقولو on a، نعاودو نذكرو ليميت بلس انفيني، on a ليميت بلس انفيني f de x égale بلس انفيني، هادي حسبناها قبل. دونك on calcule limite f de x sur x plus infini. شنو غادي نديرو هنا؟ ضروري خصها تقسم f de x على x. شنو غادي نقولو؟ on a limite f de x sur x غنشد ديك لا فونكسيون نقسم على x. غنشد ديك الفونكسيون الاولى لان لاحظت هنا ln de x de 2 au carré sur x، يعني لاحظت ان هاد الفونكسيون هادي قسموها على x. اذا غنشد نخدم ليكسبرسيون الاولى، الا خدمنا ليكسبرسيون الثانيه غنلقاو فيها مشكل. ليكسبرسيون الثانيه درناها فقط، هاد ليكسبرسيون هادي درناها فقط باش نجاوبو على هاد ليميت هادي.
إذا l'expression الأولى غتعطينا x plus 1 demi moins ln de x moins ln de x plus 1 demi ln au carré de x le tout sur x. Alors cette limite égale limite plus infini. هنا ملي كيكون عندنا مقسوم على x هذاك الحق سوا تفاكتوريزي الفوق باغ x وتفرغ زعما تفاكتوريزي باغ x وتحسب سوا هنا تفرغ كلشي الى x نكتبو x على x plus 1 demi sur x moins ln de x sur x plus 1 demi ln au carré de x sur x. إذا فرغت هادي لهادي هادي كنفرقو البلاصة المقام واش أنا الحق نديروه. شنو كيبقى لنا ليميت بلس انفيني ديال 1 بلس 1 دومي سور x. هنا شنو كيبقى لنا moins ln de x sur x. هنا 1 دومي ln au carré de x sur x. درت هاد القضية هادي دابا خصني نعوض نشوف شنو كيوقع. إذا عوضنا شنو غادي يوقع هادي عدد على الانفيني هي زيرو هادي واحد ln دو x على x معروفة ليميت بلس انفيني هي زيرو قاعدة ln او كاري دو x على x هي اللي بيناها في هاد السؤال هذا بينا ليميت ديالها تساوي زيرو. إذا هادي زيرو هادي زيرو هادي زيرو هادي واحد. إذا ليميت كتساوي واحد. نقدر نقول بحال هكا بلس زيرو موان زيرو بلس ان دومي فوا زيرو وندير إيتيغال ان. ولكن هذا ما كيعنيش بأن غادي نستغنى على لا جوستيفيكاسيون ضروري كار ليميت plus infini ديال 1 sur 2 sur x est égal à 0 et limite ln de x sur x plus infini est égal à 0 et limite ln au carré de x sur x حتى هي كتساوي 0 في plus infini. دونك ضروري خاصنا نديرو جوستيفيكاسيون. très bien. إذا لقينا لا ليميت égal à 1 ملي كنحسبو f de x sur x وكنلقاو a معروفة لي طاب اللي كنديرو من بعد. دونك اون كالكول ليميت f de x moins ax qui est égal à f de x moins x. غادي نكتبو اون الوغ حتى هنا غنحتاجو فقط ليكسبرسيون الاولى. فاش ما كيعطوناش في الناسيونال شي انديكاسيون كتعرف راسك باغي غتخدم بالفونكسيون الاولى وممكن كاع تجرب حتى تحصل الفونكسيون الاولى حاول مع الثانيه. اذا f de x moins x égale limite. Donc là, je remplace f de x par son expression, la première expression. Donc, nous donne l'expression. Et là, عوضت f de x l'expression ديالها x هي هادي. هنا كاينه واحد الاختزال x غتمشي مع x غادي تبقى limite plus infini ديال 1 demi moins ln de x plus 1 demi ln au carré de x. هنا جو بونس نخدمو بديك القضيه اللي عطاوني الثانيه ديك الفاكتوريزاسيون لان غنكون هنا موال انفيني وهنا بلس انفيني وهنا باينه اصلا شنو ممكن نديرو. اذا ليميت بلس انفيني نخليها 1 دومي نخليها ماشي مشكل فيها. هنا الا عملتي بالالان كتب بلس ندير ديك ليكسبرسيون هادي ميم اللي عطاوني هما 1 دومي الان دو اكس نديرها ليكسبرسيون هادي الثانيه حيت هنا لاحظت بان عندي فورم انديتيرميني يعني ممكن حتى نبقى خدام وعاد نحصل هنا وندير بحال هكا موان زان هادشي كامل فاكتور الان دو اكس. هادي يعطينا بلس انفيني هادي بلس انفيني حيت منها 1 غتبقى بلس انفيني ضربتي بلس انفيني بلس انفيني بلس انفيني وزدتي 1 دومي بلس انفيني غادي نكتب بلس انفيني ونكتب كار ليميت بلس انفيني الان دو اكس. نبدا بالالان دو اكس ضروري نبدا بالبروبريتي اللي عندي في الدرس دائما في لا جوستيفيكاسيون نبدا بالبروبريتي اللي عندي في الدرس. امبليك ليميت الا درتي 1 دومي الان دو اكس بلس انفيني ونقصتي منها واحد غتكون بلس انفيني اي ليميت الان دو اكس بلس انفيني تيكال بلس انفيني. هنا من الاحسن بقاو نكتبو بحال هكا هادي بلس انفيني وهادي مضروبه في بلس انفيني تيكال بلس انفيني. ما كتبناهاش ماشي مشكل وصراحه واخا ما نكتبوهاش غير زعما بالنسبه ليك انت من الاحسن تبقى دير بحال هكا باش تعرف راسك اش كدير. دونك هنا ليميت حسبنا اف دو اكس موان اكس لقينا بلس انفيني. الا رجعتو معايا لي برونش انفيني داكشي اللي دار في لي برونش انفيني في هاد ليطاب هادي بالضبط ملي كنحسبو اف دو اكس موان اكس كاينين دو كا سواء كتلقى عدد سواء كتلقى لانفيني. لقيتي عدد كيكون اسامبتوت اوبليك لقيتي لانفيني كيكون برونش بارابوليك
vers ديك لا droite. شنو نكتب دابا هنا؟ نكتب دابا لا ريبونس ديالو. ما حنا جاوبنا ملي كنحسبوا اف دو اكس موان اكس وكنلقاو لانفيني كيكون اف دو اي كيكون سي اف لا كوب كتكون ادمي اون برونش بارابوليك فيغ هاد الدغوات هادي y ايكال هاد العدد ا اكس، يعني الا كتكون عندنا اون جينيرال ا اكس. شنو نكتب دابا؟ نكتب دونك سي ادمي، نكتب لا فراز كيما عطاوها لي هما ادمي او voisinage de plus infini une branche parabolique de direction asymptotique la droite ولكن نكتبو فقط de direction la droite delta d'équation. الجملة ممكن نبدلو نقولو تاع الاخر عاد نقولو au voisinage ديال plus infini l'équation y est égale à x. حنا جاوبنا علاش est égal à x. لو كنت هنا حسبت f de x moins 2x كنت غنكتب y est égal à 2x. en général كتكون y est égal à x إلا رجعتو معايا لي برونش انفيني. فاش كنحسبو f de x moins x كنلقاو الانفيني كنقولو هاد لا فراز هادي حنا استنتجناها. اذا اجمعنا الخير والبركه. دابا ديال النقاط راه 2 نقاط ونص ماشي ساهلين، وكما كتلاحظوا راه الاسئله بساطين. اذا troisième question a montré que قال لك montrer que quel que soit x appartenant 0 1 هاد x moins 1 plus ln de x inférieur à 0. نبداو بهذه هي الاولى. هما قال لك جوج، قال لك مونطري كو هادي صا من زيرو وهذا كبر من زيرو في هاد الانترفال. هنا صراحة فاش كيعطيك شي حاجة بحال هكا كاين دو ميثود. بارفوا تحاول غير تونكادري، يعني تحاول مع هادي غير اونكادرومون، سورتو هو عزل لك كل بارتي بوحدها، تحاول تشوف غير لو سين ديال كل وحدة بوحدها. غير هو الجمع خاصك تعرف لو سين ديال الجمع حتى كيكونوا بحال سالب زائد سالب كيعطيك السالب، والموجب زائد الموجب كيعطيك الموجب. ملي كانوا مختلفين ميمكنش تعرف. يعني مثلا نضربو طليله على هادشي اكس صغر من واحد ينقص من واحد غيكون نيجاتيف، يعني هذا نيجاتيف. الان دو اكس خلاص خاصك ضروري تكون عارفها. الا رجعتي معايا للكور غتلقاني قلتها وانسيستيت عليها. الان دو اكس 0 1 تيكون نيجاتيف، يعني من واحد الفوق كيكون ان بوزيتيف ومن 0 1 كيكون نيجاتيف. هنا يسوفي تقول هاد لافراز هادي اون سي كو. هنا تقدر دير قبل كاع سوا اكس ابارتيان هذا الانترفال 0 1 اون سي كو الان دو اكس négatif, pardon, quel que soit x appartient 0,1. Négatif l'intervalle 0,1. Et on a x sera من 1, quel que soit x appartenant 0,1. Il est quel x 0,1. Il est quel x 0,1, là x sera من 1. C'est-à-dire x moins 1 négatif. هنا ملي كيكون لا سوم نأطرو هاد لي ريزولطا بجوج، هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف. إذا هادي هي 1 هادي هي 2. دونك دو 1 et 2 هي ما فيها والو، السؤال ساهل. دونك دو 1 et 2 on a x moins 1 plus ln de x هادشي نيجاتيف quel que soit x appartient 0,1. Très bien. هادشي négatif quel que soit x appartenant à l'intervalle 0,1. إذا ننتقل الآن partie الثانية. Montrons que donc la deuxième partie ديال هاد السؤال montrons que quel que soit x appartenant à 1 plus infini. Maintenant, هادشي غيكون بوزيتيف. علاش؟ هادشي بوزيتيف. نفس الشيء، نفس الجوستيفيكاسيون. On sait que دائما on sait que donc d'après le cours donc on sait que quel que soit x appartenant à 1 plus infini ln de x كنعرفوه بوزيتيف هاد الانترفال. ln de x بوزيتيف هاد الانترفال 1 plus infini ou négatif l'intervalle 0,1. Donc et on a
quel que soit x appartient à 1 plus infini, x supérieur à 1. Il a qu'on a 1 plus infini, x supérieur à 1. Il y a qu'un intervalle ouvert à dire strict. Donc, x moins 1 supérieur ou égal à 0. Alors, vous remarquez, là, 1, un délai positif, un délai positif. Il est جمعتي positif مع positif غيعطيك positif. هنا لاحظتوا هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف وفاش جمعتهم كيعطيني نيجاتيف. داكشي كتبت 1 اي 2 درت لا صوم عدد سالب زائد عدد سالب كيعطينا سالب. نفس الشيء هنا دونك de 1 et 2 on a x moins 1 plus ln de x supérieur ou égal à 0 quel que soit x appartenant à l'intervalle اللي عطاونا 1 plus infini. يعني نص نقطة حتى هي ما فيها والو غير لونكادرومون ما فيها حتى شي حاجة اللي هي صعيبة. بي لا كيسيون نيميرو بي. Alors هنا عطينا montrer que pour tout x appartient à l'intervalle f' de x égale. هنا كنديرو on a احسن نقول هاد لا فراز واخا ماشي شي حاجة f est dérivable غير نقولها واخا ماشي مشكل واخا ما نقولهاش كاع ولكن المهم احسن غير نقولها dérivable sur هاد l'intervalle 0 plus infini et on a quel que soit x appartient à 0 plus infini كتبو f' de x شحال نحسبو f' de x f' de x est égal نديريفيو la fonction. Alors la fonction الأحسن نديريفيو l'expression الأولى plus 1 demi هنا moins ln de x plus 1 demi ln de x le tout au carré le tout هادشي كامل نديرو ديريفي x prime هو 1 نفرق هنا بعدا x prime 1 demi prime moins ln de x le tout prime plus 1 demi ln de x le tout au carré le tout prime. هنا prime واخا ما نديرش على 1 demi في الضرب لأن العدد كيخرج من الديريفي. هنا هي 1 هذه هي 0 هذه هي 1 sur x. هذه القواعد كلهم ديريفي x هو 1 ديريفي 1 demi كونستانت هي 0 ديريفي. وهنا عندك الأس إذا كنهبطو الأس كنهبطو هاد الأس هذا خصكم تكونوا عارفين القاعدة كنديريفي ln دو x وكنضرب في ln دو x ونقص واحد من الأس. هذه هي القاعدة f أس n ديريفي ديالها هي n f prime f أس n moins 1. إذن هذه هي القاعدة ديريفي ديال الأس n moins 1. Donc est égal 1 هنا moins 1 sur x هنا plus 2 va simplifier مع 2 1 de x هي 1 sur x ln de x ديريفي 1 de x و 1 sur x يعني شوفوا ln au carré كيفاش كديريوها. هنا غادي تعطيني 1 moins 1 sur x plus ln de x sur x موحد المقامات x غتبقى لنا هنا نزيد نضرب 1 في x حيت ما عندهاش مقام هنا كاين مقام كاين plus ln de x donc on a d'où le résultat. لقينا النتيجة كنكتبو d'où le résultat. إذا لقينا النتيجة اللي كنا كنقلبو عليها. Maintenant la question اللي من بعد la question اللي من بعد عندي هنا dresser le tableau de variation de f. Donc pour dresser le tableau de variation de f la question c'est on a f' de x نكتب هذه باش ندريسي طابلو دو فارياسيون نشوفوا f' de x خصنا لو سين ديال f' de x الا بغينا ندريسيو لو طابلو دو فارياسيون خصنا نشوفوا لو سين ديال هذه لو سين ديال x moins 1 plus ln de x هو اللي درنا عليه هاد الهضره هذه عرفنا لو سين في هاد الانترفال عرفنا لو سين في هاد الانترفال والمقام خصنا نشوفو حتى هو x بوزيتيف et x بوزيتيف quel que soit x appartenant 0 plus infini donc il est qu'un x positif il est qu'un maqam positif le signe de f' va être le signe celui de x moins 1 plus ln de x donc le signe de f' de x est celui de x moins 1 plus ln de x sur 0 plus infini bien sûr. Donc, tableau de variation de f. x 0 هنا f' de x هنا f
إذا الطابلة فارياسيون نبقاو نديرو فيها اف بريم دو اكس و اف فقط، أولا اف دو اكس ماشي مشكل. هنا لاحظتو ليكسبرسيون شونج دو سين في 1. إذا من 0 ل 1 عندنا نيجاتيف، من 0 حتى ل 1 عندنا نيجاتيف، ومن 1 بلس انفيني عندنا بوزيتيف. من 1 بلس انفيني عندنا بوزيتيف. هنا اف دو 1 غنعوض نحاول نعوض 1 1 موان 1 هي 0، ln دو 1 هي 0. إذا 0 هاديك كل اللي عوضتي ب 1 غتعطيك 0. هنا صراحة خصهم على الأقل وحدة فيها يكون عطاونا سوبيريور ستريكت أو يكونوا وحدة فيها الانترفال أوفير، ماشي مشكل. إذا دابا عرفنا لا مونوطوني، دونك هنا غتكون ديكرواسونت، هنا غتكون كرواسونت. ليميت في 0 بلس كنا لقيناها في الأول هي بلس انفيني. اف دو 0 خصنا نحسبوها. إلا حسبنا اف دو 0 نعوضو اف دو 0 اف دو باغون دو 1 نعوضو اف دو 1 في ليكسبرسيون، نعوضو هنا ب اف دو 1 في هاد لا فونكسيون. هنا إلا عوضتي بواحد، واحد زائد واحد على واحد على جوج هي 3 على جوج، والأخرى الان دو واحد هي 0 والأخرى الان دو واحد هي 0. ليميت بلس انفيني كنا لقيناها هي بلس انفيني. دونك لو طابلو دو فارياسيون كيف ما تتشوفو هو هذا. طابلو دو فارياسيون هو هذا. لا كيسيون لي مبان، لا كيسيون نيميرو 4. La question numéro 4, calculer ou la montrer que f seconde de x égale داكشي. هاد l'expression هنا. On a نفس الشيء هنا f prime est dérivable. نقولو dérivable و نديريفو sur داك l'intervalle 0 plus infini et donc عندنا f prime dérivable et f prime إلا بغينا f seconde خصنا نحسبو f prime نزيدو نديريفوها f prime de x le tout prime est égal. ديك ليكسبرسيون اللي لقينا نزيدو نديريفيوها x moins 1 plus ln دو x، هادشي كامل sur x ونزيد نديريفي هادشي كيعطينا هنا حيت عندك الكسر ترفع الكسر